شوفوا شوفوا الشيرات انه كي صبت علامة ما شاء الله، اللهم صبا نافعا يا ارحم الراحمين. انا ما دوكتش نهضر parce que الزوج كان راقد هنا في ال chambre. هيا راني نوريكم غير هكا، ودروك راني ندير المونتاج الصباح والدراري راهم راقدين، راني نهضر غير بشوية. هذه الطابله لازم ندخلها. mauvaise affaire هنايا، هاي درتها هكا باش ما تلحقهاش النو. شوفوا الدعاء تاعنا الشيرات، شوفوا شكون دعات معايا. اللهم صبا نافعا، الله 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 الله، الحمد لله. نو نو نو، حتى كي تحبس النو كاع نسيق الحوش ما شاء الله. شفت ماماي مجروحة؟ اي حنا جرحنا. لا حبي، شوفوا الشيره راني ندير في البنيون. كان عندي قلت لكم ما تقلبش، كنت قلت لكم كان عندي الكاوكاو تاع العيد وكاع. هيا شواله حلوة الشام ما لقاوليش، درت فيه الكاوكاو، درت فيه الكاطو هذاك ماكسون اللي داير كيما بيمو، ودرت فيه الكابريس لميته بك، ودرت غير مغرف وحده تاع الزبدة. تسعة. شوفوا طلق شوية ليدام كوغي ما درتش هذيك الزبدة، معليش المهم لمت لي هذاك الكاطو كاع. parce que علاه درت الزبدة؟ لاخاطرش ما عنديش حلوة الشام، ما لقاوليش في الحوانيت اللي حدايا، سما عوضتها بشوية دهن، غير درت غير مغرف دوبتها ودرتها ولميت بالكابريس هذيك القوطي تاع الكابريس اللي عندي دوك نوريهولكم. ايا وندير هكا ونقطعه اي هكا باش الدراري ياكلوا، ولا نقطعه غير هكا يجي مبلط وشبه كيما ديك المعكره اللي راهم يشروها في الحوانيت. انا غير باش ما يشروها ليش في الحوانيت. هيا راني ندير لها ومن بعد ندير لها الشيكولا. ياك يويو تبغيها بنينه؟ دوقها دوقها، هادي عجباتك؟ هاك هاك اصبر من هاك. هيا دير دويره وبدوقها. اي هيا صاي بصح، هيا كولها كولها ورد لي الخبر. شوفوا البنات، شوفوا صاي راني درتو. هيا ودرت له الشيكولا من الفوق. هذيك الشيكولا كانت عندي غير الشيكولا دادا شريتها في مع صباح العيد. هيا وراني درته لهم دوك ينشف ça y est déjà، ها بدا يبس، نزيد نخليه يبس شوية. شوف قلت لهم ما تزيدوش تشروا لي ديك المعكره تاع الحانوت يا بنيتي، يموتوا عليها. ها شوفوا عالم. اي خليه لهم ينشف. اي وصاي البنات. شوفوا شا غادي ندير. الفول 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 الفول. شوفوا شراه هاد الخطرة صابه رخيص، شراه في الطريق ولا مش عارفه وين هذيك البلاصة اللي شراه منها. بصح شوفوا هذا اللي يجي موف هكا ما يطيبش بالخف، حنا نقولوا له بالغ، فيه الاخضر وفيه البالغ. شوفوا كي بالغ سبحان الله، شوفوا la couleur تاعها كي دايرة موف، جاي موف كيما داك القرناع اللي يجي موف. ايوا ما يبغيش يطيب كيما هكا، حنا نقولوا له بالغ. شوفوا سبحان الله، شوف يجي قاصح شوية. ايا معليش كما قال لك الحاضر. وهنا يا حبيباتي كان باقي لي هذا التليتلي تاع الفطور ودرت الفول bien sûr. شوفوا هنا ما دوكتش نهضر parce que كيما حكيت لكم كنت زعفانه من ولادي قنطانه تعرفوا. ايا راحوا رقدوا، دوك تشوفوهم بعد تشوفوهم راحوا رقدوا. حوست عليهم ما لقيتهمش، ومن بعد لقيتهم رقدوا. ايا تعشيت غير انا والزوج خبز الدار، انا كليت غير خبز الدار والفول هذا ما كليتش. شوفوا الخبز كيفاش جا روعه. وسمحوا لي على هذا الصوت parce que راني ندير فيه الصباح، صليت الفجر راني ندير لكم فيه هذا المونتاج، والدراري مازال ما نوضتهمش، قلت نكمل لكم فيديو ونوضهم باش يلبسوا ويروحوا يقراو. شوفوا كيفاش جا علامة جا مفشفش مع اللبن والفول، راني دايرة بهم حاله شيرات الله يستر. هيا الحمد لله على هذه النعمة. قلت لكم شوفوا هنا راني نحط هنا، الزوج قال لي وراهم الدراري الصقره راهي، قلت له غير اسكت اليوم. زعفوني بزاف بزاف بزاف. قلت له دارو وراحوا رقدوا. قلت له العشاء غير انا وياك غادي نديروا حاله بالفول والخبز الدار. شوفوا صورتهم لكم متغاشاو مزية، كانوا شاربين الياغورت مع الخبز. صباح الخير عليكم، كي صبحتوا كي راكم؟ قبل ما نبداو نصلوا على نبينا رسول الله عليه افضل الصلاة وازكى السلام، استغفر الله واتوب اليه. شوفوا كيما وريت لكم هذا الخير، ان شاء الله يا ربي يفتح عليكم بوابه ويفرج عليكم ويبارك لكم في رزقكم وفي وليداتكم مع هذا الخير. شوفوا ما بغيتش ما نقول لكمش ولا نضيع، والله ما عندي الوقت. راهي 9 تاع الصباح وراهم جايين لي ضياف، تعرفوا مسعيده تبارك الرحمن. ايا بين ندير لهم فتاة طعام ورجاله ماشي نسا الشيرات. هيا غادي ندير لهم الطعام. شوفوا راني دايرة الحمص المرقه، الطعام تاعي راهي فور. دوك نروح نسيق الصاله. غير بغيت نطلع عليكم حباباتي باش تعرفوني شاني ندير وتقولوا ساره غابت ولا ما غابتش. هيا فرحوني في هذوك الفيديوهات وديروا لي j'aime خواتاتي، وشكرا على تعليقاتكم وعلى جنود الخفاء وكلشي كلشي كلشي كلشي. وشكرا كاع اللي تبغيني، نقول لك بوسه من عندي حبيبتي. شوفوا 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 غادي ça y est كلشي راه زعما رفدت الحوايج وكاع، غادي نرفد هادو. كنت نتقهوى هنايا نضربها بتسيقه ندير ال tapis. شوفوا من بعد نحكي لكم على هاد الميكرو شاسره. شوفوا البارح ما كنتش مليحه، ودوك نحكي لكم في الفيديوهات ما كنتش مليحة parce que ولادي نرفاوني. ما نكذبش عليكم، انا نصبر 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 ونقلشهم. شوفوني نبلع دوك الحل، نصبر نصبر ونقلش وليداتي. قلت لهم ندير لكم كلشي في الدنيا، بصح ça y est كي يوصل ال plafond تعرفوا حسيت غير انا نجبد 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 وما تبانش عليا الشيرات. ça y est قلت لهم stop stop. الصغار صح ما يفهموش، قلت لهم بصح الكبار راكم تفهموا، واحد يقرا في ال CEM واحد عنده ال cinquième année. قلت له راكم تعرفوا زعفوني واحد الزعفه، قعدت نحل التاقه معاكم، زعفوني واحد الزعفه ما تامنوش. يوم بعد في الليل قلت لهم ça y est زعفت انا. تعرفوا كي ندير الشيرات انا نعاديهم parce que نهدر نزكي ما يسالوش عليا. شوفوا النويوه صبت الله الله، هذاك الشوك اللي قلنا كاع نقلعوه ناض الشوك في طعمه ينوض الغرس، الله الله ناض الشوك. شوفوا خرجت الشميسه après النو البارح، بصح ما شاء الله يا درا الدعاء تاعنا مستجاب. شتو غير هدرنا في الفيديو، هدرت لكم قلت لكم يا ربي ان شاء الله مع هاد الغبرة صبا نافعا يا رب وغيثا نافعا. بعدا وتطرطق النو، قلت الراجل الحمد لله ربي استجاب الدعاء تاعنا. شوفوا ما شاء الله دوك نسيق عند الباب، نضربها مسحه خفيفة parce que الضياف راهم جاييني، خلي شوية هكا الهوا الصاله تستهوى. ايا قلت لكم ça y est نرفاوني ولادي، ايا قلعت لهم الميكرو. Tellement هذا طاحفوا الميكرو هنا كي سطح. ما تامنوش. الماكلة اللي دفقوا لي الياغورت. ايا ça y est تنرفيت، ايا رفدت لهم كلشي، قلت لهم ça y est ها قلعت الخيوط، قلت لهم شوفوا، قلت لهم انا مليحة مليحة، قلت لهم بصح ça y est كي نترون c'est bon. درت لهم puni، قلعت لهم كسرت لهم ال clavier باللي هنا وقلعت لهم ميكرو، قلت لهم ما كانش خشكم ما نقلعولهمش ما يديروش عليا. هيا طحفوا وريتهم لكم راقدين، رقدوا بلا حشا زعفاني صح الصغار عياو وشربوا ياغورت وعياو ورقدوا. تعرفوا كي سمعوني هكا شافوني ça va pas، والله لو وصلت حتى بكيت. هيا كي شافوني هكا الصغار سقروا ورقدوا، والكبار هيا شنفوا تاني رقدوا. الكبير قاعد يدور حمزة يدور يدور، ماما سامحيني ماما سامحيني، قلت له روح عليا ما نسامحكش، خليه باش يعرف باللي زعفني وباللي ça y est الام. قلت له الوالدين باش تعرفوا قيمة الوالدين، قلت له انا مليحة معاكم وما نبغيش عليكم، والله يا الشيرات ما نبغي عليهم حتى من باباهم. قلت لهم بصح ça y est كي تزعفوني قلت لهم ما نجيش عليكم، ça y est نرفد هذا، قلت لهم c'est bon من ايا تعرفوا كي نعاديهم. شوفوا هذه طريقه شابه، ما تصوتوا ما والو، ديروا لهم puni، نحوا لهم الحاجة اللي يبغوها، وزيد بزيادة عادوهم ما تهضروش معاهم. طريقه efficace على الهراوه. انا الهراوه ما خرجتنيش، ما نكذبش عليكم، كنت نعطيهم زفطه ساعة على ساعة، بصح ما خرجتنيش الشيرات، وليت نعاديهم ونزعف، نبين لهم باللي غاضتني منهم، نبين لهم باللي امهم ça y est، زعما صحتها طاحت، لا ماشي كيما هكا، لازم الوالدين يوقفوا معاهم. هيا قلت لكم زعفوا ورقدوا. هيا الصباح صبحوا يسلموا عليا، بصح مازال ما صالحتهم الشيرات، خليهم حتى يفيقوا لرواحهم. سلام شيرات، هاني نقيت الصاله. مازال ضياف ما لحقوش. شوفوا راني حطيت كيما هاك، وجدت هنا اللبن والتمر. هيا زدت درت الحلو الشيرات، باغي نزيد نحط الحلو مع السلطة. ها هادي السلطة درتها في الماء والخل، نقيها ونوجدها. هيا راهم قريب يوصلوا. طعامي راه وجد الشيرات.